يا رب زبون، يا رب زبون، بس احس حالي ببيع وبشتري مع هالحرب. ذاكت والفرج من عندك يا الله، ذاكت والفرج من عندك. هيا اجى الفرج. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بزبائننا الكرام. يا حي الله، نورت المحل كله. افرش لك حالي بساط احمر، امزع وعي انا، اسوي لك مساج. الله يسعدك، شو الاستقبال الحلو هذا؟ يا ريت كل التجار زيك والله. يا حبيبي بدي اسالك سؤال، بلاقي عندك بس كملش، بتلاقي عندي كل شيء. انت وصلت هان وراح تلاقي طلبك. استنى اورجيك، شوف، طلع، شوف هالبنطلون، فيش منه الا 3 حبات، واحدة في الصين، واحدة في ايطاليا، واحدة عندنا في فلسطين. باكل من الله بجنن. امسك امسك اصبر اورجيك، طلع بلاقي. شوف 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 احلاه. اصبر اورجيك، تحكيش احكي، انا راح اقنعك، انا راح اقنعك. طلع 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 بنطلونات. شوف شوف اديداس، شوف شوف اشي بجنن مرتب. طلع طلع ولا انساك من هذول. طلع كل شيء بدك اياه موجود. طب انت بس خليني احكي. انا بس كنت بدي اسالك. لا تسالنيش، انا بكون شوي. طلع بلاش، اسمع، طلع البوات، شوف كل انواع البوات اللي بدك اياها، كل انواع الصنادي. طلع اشكال الوان. طلع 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 هذا، طلع بجنن تلبس. طلع طلع طلع، شوف شوف شو بدك موجود، حياك الله. يا حبيبي اعطيني فرصة احكي، انا بس كنت بدي اسالك بلاقي عندك شغل؟ شغل؟ واللي ساعة بتنطن زي الجندي قدامك تسألني عن شغل؟ ليش هو انا لاقي شغل اصلا؟ اسمع، في لك شغل عندي. شو هو مشان الله؟ تعال تعال يا عمو، تعال يا عمو، تعال يا عمو، اطلع معي يا حبيبي، تعال امشي يا حبيبي، تخافش تخافش، الله يرضى عليك. اقعد يا حبيبي، بدك تشتغل؟ اقعد لي جنب البلكنات هذول، كل ما يجي زبون بتزغرت، ماشي؟ الله يرضى عليك. اجى زبون؟ لا بجرب يا اخوي.